السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخواني وأعزائي عشاق طيور زينة في قناة نور علي، حياكم الله، تحية طيبة مباركة عليكم جميعا. المقطع الأخير من متابعين قناة نور علي والمربين المحترفين والذين تفاعلوا مع الفكرة اللي طرحته. إن شاء الله اليوم أقدم لكم هذا البلبل الجميل اللي قدمه صديق القناة، الأخ من العراق، لكن للأسف لم يذكر اسمه. نشاهد هذا البلبل جدا راقي ورائع، الله يبارك لك فيه أخي. يعني بلبل يظهر ثقته الكبيرة بصاحبه، ويغرد التغريد الجميل على الإيد، ونشيط ما شاء الله، طور حلو، الله يبارك لك فيه. بصراحة ما عندي أي تعليق ولا أي ملاحظة عليه. الله يبارك لك بهذا البلبل الجميل أخي، وشكرا على المقطع عزيزي. بصراحة بلبل جدا جميل، الله يهنيك فيه. للأخوة الذين يرغبون يربون بلبل هالشكل والاحترافية الراقية، شكرا لك عزيزي. طبعا البلبل إذا وصل لهاي المرحلة يعبر عن ثقته الكبيرة بصاحبه وحبه بصاحبه وتعلقه بصاحبه، يغرد على الإيد ويظهر ارتياحه وسعادته والشعور بالأمان وهو على إيد صاحبه. طبعا المربي كل ما تعب مع طيرة تكون هاي النتيجة الطيبة، وأكيد الإنسان لو تعب على طيورة يحصل هاي النتيجة، وأنا مجربها طبعا. شيء جميل. نلاحظ ما يفارق صاحبه، وأنا كان عندي مثل هذا البلبل على الرأس وعلى الكتف وعلى الإيد مجربها. البلبل يعبر عدة مراحل، أو كل الطيور إذا صار فترة البلوغ بداية المراهقة تكون حالته النفسية متقلبة، يخاف من صاحبه ويحذر، مرات يهجم عليه، مرات ما يرضى حد يتقرب يمه. لكن بعد ما يتجاوز مرحلة السنة يهدأ ويستقر ويتعلق بصاحبه ويرجع طبيعي. فالمربين اللي مرات يسألون ليش أنا البلبل مالي يخاف من عندي، هاي حالة طبيعية. إن شاء الله راح نعيد المقطع مرة ثانية مع الصوت حتى نسمع التغريد الجميل. موفق أخي، بارك الله فيك. طبعا راح ندخل موسم الصيف، ضروري التنوع بالغذاء بموسم الصيف، الفواكه الخضار. بالنسبة للطماطة صار موضوع جدال فيها، ننطيه الطماطم لو ما ننطيه. الطماطة طبعا فيها المعادن جدا مفيدة، اللي فيها فيتامين الكي، وفيها عناصر جدا مفيدة، وفيها معادن الأملاح، لكن لا تنطيه بكثرة البلبل. البعض يقول الطماطم مو زينة على البلبل تخرب الصوت ماله وشي، لا، ماكو صح عند هذا الكلام. مثل لا تنطيه بكثرة، يعني بالأسبوع مرة واحدة تنطيه. بالصيف تنوع له بالفواكه، الخضار. النظافة أهم شي بالصيف، أكثر شي الأمراض تكون بالصيف، لأن البكتيريا تنشط، وخاصة من خلال الماء. أدعو المربين يحافظون على الطيور ويتجنبون الأمراض. بلبل جميل ما شاء الله. بالنسبة لهاي الفكرة اللي طرحناها، أنا حطيت رقم نقالي بالقناة
لأجل تفاعل مع هذه الفكرة، وليس حتى أكتب عليكم بالخاص. فرجاء لا حد يكتب لي على الخاص. الأخ العزيز محمد الشريف من مكة المكرمة، ألف شكر على هذه المشاركة والمساهمة الطيبة. نلاحظ طير الأخ محمد الشريف من مكة المكرمة كيف أليف معه، وهو هم كتب لي بداية ملاحظته: وما بدأت تربية الفراخ إلا من بعد مقاطعة قناة نور علي. نص ملاحظته اللي ذكرها يقول: بدأت بتربية فراخ الطيور من بعد مشاهدة قناة نور علي. أشكرك على الاهتمام، وأشكر شخصك الكريم على هذا المقطع الرائع. نلاحظ الفراخ إذا ربيتهم تعلق بصاحتهم. هاي الهدد. الأخ العزيز من مصر أعتقد، لم يذكر اسمه أيضا، مع هذا الكروان الراقي اللون الجميل. أشكرك على هذه المشاركة أخي العزيز. محمد الشريف من مكة المكرمة، تمنيت المقطع أطول من هذا، لأن صراحة شيء ممتع، الطير بالطبيعة يطير ويرجع لك. وشكرا على مقطعك مرة ثانية. والأخ العزيز من مصر أعتقد، ما ذاكر لا الدولة ولا الاسم، بس من خلال رقم التليفون عرفته. السلام عليكم.
يلا كوكو. كوكي انا كوكي لا تهبطين ذا ور. كوكي وخر وخر خير والله يمين بالله لا اقتلك.